السلام عليكم، مساكم الله بالخير جميعا. هذول الجرابات من شركة ام شوكة، ما شاء الله تبارك الله، ماخذهم من العقلات اللهم بارك، وجودتهم طيبة وموفرين لجميع مقاسات سكاكين ام شوكة. عندك سكاكين الذبح والصلخ اللي تكون نفس الطقم هذا، طبعا هذا تكلمت عنه باليوتيوب بشرح كامل، الطقم اللي 3 قطع والخمس قطع، اللي يبي يدخل على قناتي باليوتيوب ويحصل الشرح كامل. واما هذول الشغلات اللي هي الجرابات الجلدية، ما شاء الله تبارك الله، شيء متقن اللهم بارك، متوفر عند العقيلات اللهم بارك، بالجودة اللي تشوفونها والجميع المقاسات. طبعا هذه فيها تفاصيل أكثر، مثل ما تشوفون الزخارف، شعار مشوكة وفيه زخارف ثانية، وهم ينطبق الكلام على الأحجام الثانية. وأما عندكم حتى موفرين لهالحضرمية هذه، مثل ما تشوفون، اسحبوا هذه مثل ما تشوفون اللي هي مقاس، ومثل ما تشوفون امامكم مقاس 15، وما شاء الله تبارك الله هذه من سكاكين مشوكة المميزة اللهم بارك، اللي هي موديل الحضرمية، موفرين لها عندكم الغمد الجميل هذا. واما عندكم للمطوية موفرين اللي هي مطوية اوركس، وموفرين لها هذا الغمد اللهم بارك، طيب جدا وجودته عالية، وهم صعب انها تطيح منه السكين، لان اساسا الجلد جبر مثل ما تشوفون، وماسك السكين بشكل قوي. اطلع دقيقة. طبعا هذه اللي هي ال stainless steel، مثل ما تشوفون مسجل عليهم حاليا stainless steel، وتكون من خشب الزيتون اللهم بارك. واللي بيجهز للعيد يبي له طقم يستاهل ويسوى، فعندكم اما الطقم اللي 3 حبات او ال5 حبات من ام شوكة، متوفر اعتقد بمتجرهم الالكتروني او عند موزعينهم. وهذا واحد من الموديلات المشهورة جدا عند ام شوكة، خصوصا في المملكة العربية السعودية. عندكم التصميمين هذول الحضرمية والجاوية، هذول من الموديلات المشهورة جدا عند شركة ام شوكة. طبعا هذول كلهم عليهم هني ختم شعار العقيلات، وكلهم من شركة العقيلات اللهم بارك، والمجموعة اللي تشوفونها امامكم كاملة. وهذا مسن من شركة ورك شارب، للي يبحث عن مسن سهل وعملي ان شاء الله راح اتكلم لكم عنه واشرح لكم عنه شرح كامل باليوتيوب. وهذا من المسنات اللي ما شاء الله تبارك الله ينفع جدا للسكاكين المطبخ او العزبة. اما سكاكين الصيد ان شاء الله فمعطينها حقه، وان شاء الله راح نتكلم عن مسنات ثانية خاصة بسكاكين الصيد.